تربحوا. صباح الفل وصباح الياسمين. عندي هنايا القريفه وعندي هنا هذيك الاقامة هنايا كلشي مزيون تبارك الله، والكمون وستريه كلشي. عندي هنا cardamome. هانتوما في هاد الفوطو عندي في الكوزينة الاقامة ديال المغرب، الاقامة ديال الخارج. صباحكم مبروك. نبداو الصلاة والسلام على سيدنا محمد الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب. بسم الله على بركة. نتوما خوتي ها هو دير العديسه كطيب، البصيله يا ربي كطيب ديالنا. دابا غنزيدو عليها الاقامة ديالها. نتوما درت الاقامة كاملة هنايا، نديها نجيبها مع هاد البصيله. درت شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال السودانية، شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير والخرقوم. صافي انا غنديهم مزيان مع هادو ان شاء الله. وغندير دابا العديسه ديالي. انا مقيرج العجيب ديالي غنروي به. نديرو ليها الاضعاف ديال داك الشيء اللي فيها ونغطي عليها ونخليها طيب ان شاء الله الرحمن الرحيم. وملي طيب نقدمها لكم بالصحة والعافية ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتوما خوتي كنت غنديرها في الطويجين، الساعة ما درتو لي بنتي لتحت ما قدرتش نجبدو، مع عندي واحد الركبة دراني ما تشوفوا باس. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، وصباحكم مبروك. ملي وجد العديسه ان شاء الله نرجع معاكم. انتم تبارك الله كي جات العديسه جات زوينة. انتم درتها انتم جات مفرزه وزوينه، جات واعرة. شوفوا احبابي مزيانين. انا دابا غنصب الطبيصل ونصوروا معاكم ان شاء الله. حنا كنعرفوا بان النساء كاملين كيعرفوا يديروا العدس، وكل واحد كيدير الطريقة ديالو. كنتمنى من الله تفعلوا الجرس. هانتوما احبابنا هو كي جات العديسه جات زوينة، جات معقدة. والخبيز ديالي ها هو، وقليت واحد شوية د الحوت، وقليت واحد شوية د البطاطا. هانتوما احبابنا، ودابا غادي نتغدى ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى من الله تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد تاع رقيه.